الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله وأنا عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأنا عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن وكبر. الله أكبر. أذن وكبر. وقول يا رب في مصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. فامسك بمثلث المشبك هذا المارد العظيم اللي لا يعي عن قدره شيء، وإلا كان قدر الله حق قدره، وبناء عليه سنريك القدر من خلال مقاييس ذرية وضعوها لنا خير ما أنجبت الأرض والسماوات. هذه الخيرات والبركات اللي ستبارك بعد أن تختم بما يسمى الخاتم، الختم المؤدي إلى التكامل، أي العلم بعلمنا بتكامل النواة وبداية اللانهاية. يعني هذا 9 مليار نفس اللي بيشكلوا نفس واحدة، هذا الهرقل بقى احنا فاهمين ايه الموضوع، وانا حطيت الموضوع ده فاحنا بنتكلم على مقادير قدرها لهم الله حق تقدير وخير تقدير ومحكمات، وإنه لقول فصل لأنه قانون. فبناء على هذا القانون بنرى أن هذه الأنبياء خير ملائكة الأرض والسماوات، لأنها أرض واحدة ستنجب، حتى نعي إن ما فيش تحتها شيء ولا ينفع شيء. هي أرض ستنجب ل7 سماوات، يبقى أده 8 أبواب، أنت في أول باب. ولكن وما أدرك بالسبع في برق البصر وما هو أسرع. يوجد فيما يسمى مثلث نواة الذرة لواقح الرياح، أي مدكرات ما خلق الله سبحانه وتعالى يسكن هذه الأدراج، لواقح الرياح إلى أن يأتيه الأمر. وأنا وضحت كيفية الذهاب والإياب من خلال الروح، إنها بتنزل بعشرة كاملة السائق، أنت والشهيد اللي هو 10. كم من 10؟ دي الشهادة بتاعتك، الشهيد اللي هيشهد، ما فيش كده ولا كده. وانت اللي هتسوق. راكبين ايه؟ مرتقين هذا الحيوان هلال رمضان، الحمار اللي يحمل أصفار، ومما أعطاه الله يلقي بقانون الحمار. صاحب الحمار وقع، الحمار هو اللي هياكله. ليه؟ لأن لحد الآن ما علمناش ما هو إحساس الحمار وما هو إحساس الإنسان، بما إن كلاهما من مادة واحدة، وهذا له مثلث وذاك. ولكن لابد من التدبر حتى نعي كيفية صلاته هذا الحمار وتسبيحه، لأن كل له صلاته وتسبيحه، ونحن لسه ما نعرفش صلاة بعضنا ولا تسبيح بعضنا. فبناء على بعضنا البعض واحد بشكل واحد، هرقل العظيم ذهب قبله تريليونات الهرقلات ك9 مليار أنجبته هذه ال7، ومؤدي إلى بداية اللانهاية عندما ختم الكوثر. إن أعطيناك الكوثر كان مختوم،
ووضع لنا بداية اللانهاية أي الزوجين في شكل مثلث، لأن أنت صاحب اللب اللي هتاع هذين الزوجين يبقى ده واحد القرآن، الشاهد 10/10، واداك رقم 11 كيفية الاختراق والفلق، حتى تعي أن هنالك فرق بين الفلق والفلك. الفلك بلي يجري داخل فلق يسمى ظل ذي 3 شعب، وأنا ذكرت المعايير والمقاييس والكيفية وكيفية التكوين. فهذه الأنبياء تميزت بخصال وصفات وسمات ربانية ينقصها التدبر. رقم 1 ما هوريك الأربعة الرباع، يليها التفكر، تدبرت الشيء بتفكر فيه، يليه التدكر، يبقى التدبر التفكر التدكر حتى تتذكر كثمرة علم مما ذكرناه من خير أزواج. التفكر والتدبر، التدبر والتفكر، التدبر رقم 1، التفكر رقم 2، التذكر بكلاهما رقم 3، 4 التذكير. يبقى هنا استوت على الجودي. كلام حركية، وهنالك فرق بين لام حركية ولام كونية ولام شمسية ولام قمرية، الأربع. وما أدراك بمثلثهم الإيغاز، الآ استواء وارتقاء لهذا الظل، الآ مد، يبقى 3 ألف إي آ الآن بقانون آية آل فرعون. فعندما أتت هذه الرحمة العظيمة اللي تجسد من الصفات والسمات الإلهية الذاتية في ما يسمى خلفاء أي من يستخلفهم ويسموا عباد الله وأرباب الله في الأرض، وخير ما أنجبت هذه الأرض لهذا السابع حتى يكونوا 8 أبواب. بتبدأ أنت من هنا مقلادك 1000، بتبدأ من 24 مرورا بالشهر حتى معارج قرآن المقربون، معارج بقى أرجون قديم من 1435 سنة و11 يوم معارج، وكانوا يعرجوا 30 سنة، وبعد كده العين دخلت علينا العمرين، الحاكم خلص على العالم من ساعتها وهي تمام. لابد أن نتقي رب العرش العظيم في هذين الزوجين اللي وكلنا فيهم الله على لسان سيدنا محمد اللي هو نواة كل الأنبياء. فهذه الخصال والسمات كانت تميز بكل نبي جاء على سبيل الذكر. نذكر في الكتاب سيدنا عليه الصلاة والسلام وأبوه عليهما الصلاة والسلام سليمان وداود، ونص الآية داود الأب وسليمان الابن عندما إذ نفشت غنم القوم ووزعها بالشكل اللي ما جاش على بال أبوه وبال الآخرين، كان ذلك مفتاح سبب المؤدي حتى نعي كيفية أخذ السبب المؤدي للأسباب. اداله العلم الحكم وعلمه، هو هنا حكم بالعدل وحكم يفوق والده، لأنه الوارث، والوارث ده حرف واحد وليست بجملة، لأنه الواحد. هل ترث هذا الحرف اللي يشكل الواحد اللي به 10 كاملة ونحن 9 و9 من 1 من 10؟ لأن الواحد عند الله 10، وكان له مقياس الحسنة. حتى تضحك على ما أذكر، الحسنة ده مقياس عويص ومن أعظم المقاييس. الحسنة كانت مقياس لرقم 1، ولكن يكمن فيها 10 حسنات. نذكر في الكتاب والفجر دي الحسنة اللي اتوضعت بداية اللانهاية، وهتدخل بقى نواة العشار وتوصل أزواج تقول لك هتجمد يوم كذا وتسقع يوم كذا وهتنشف يوم كذا وتنهار وتولع في بعضها ويبدأ من جديد، ونقف على الفطيرة كده ونتحاسب وناخد كل واحد أجندته. هو ده اللي في ذهون الآخرين، ولكن لابد أن تعي ما تسمع. إن لم تقتنع بهذا
العلم من خلال العلم اللي سيؤتيك الله به سيكون لك مقياس، لأن المثلث كما ذكرت مقياس من لا مقياس له، علم من لا علم له، ولد من لا ولد له، صناعة من لا صناعة له، مال اقتصاد يعني مال من لا مال له، لأنه يشكل نواة العلم هذا القسطاس المسمى بالمثلث. عشان أقول لك مثلث تقول لي ما أعرفش غير المثلث الهندسي، طب ما نوركش علمه؟ ما هو أنا ما خدتش الخطة دي أونطة، ده لازم العقل اللي دورت عليها تحت الدكة تطرح علماء بقانون المعزة اللي قالت ماء وبني آدم اللي قال مية، ستنجب هذه العقل علماء بقانون الماء، وخلقنا من الماء كل شيء حي. لأن عندما سألنا عن به شر المجسد في شكل شيطان متنكر بجلباب إنسان وشبه له بأنه أستاذ جيت أغلط لا مؤاخذة نسيت. إما طفل في سن ال11 الصف السادس ياخد خط دار على عقله تحت الدكة، لا شكرا شغلتك إيه رياضيات، لو كانت تنفع كانت فادتك. أنا هشوف الرياضيات بتاعت رب العرش العظيم وهيكون لي الخلق معارك، لأن هنا مش هيضربني، هيسيبني ويبقى اضربني في الآخر إن كنت أستحق الضرب. لكن عندك أنا ما انضربتش غير عندك، طول ال6 سنين ما انضربتش غير هذه الخطة علشان جنيه ونص. فإن كان يغنيك هذا العلم لغناك وبعدك عن صوابعي اللي طرحت عقل تحت الدكك أقل شريان في هذه العقلة فيما لا عين رأت ووجد. هذا أمر الله، لأني بحثت في الأجندة الربانية أين كتابي حتى أبحث فيه، أين رزقكم في السماء وما توعدون، فين هنا مقياس الذري. إذا شفت أنا هناك المقياس المغري اللي ما أعرفش عنه حاجة وأروح أقول أرجعني طبعا في وجه الرحمن الرحيم، أجتهد هنا ما استناش حاجات مشكاية، لازم أعقل. فيا هذا الهرقل اللي أنا مسكته بمثلث المشبك، وبعد ما تسمع ما عجبك شيء يعني هقول لك إيد عليا يا سيدي، وأنا قابل دعائك علي بقانون شتمة كفاية. ومهندس يقول لي ما أعرفش غير هندسي، ما شاء الله على الكباري، طرق وكباري أهل تضرب مثلثات. فهذه الأنبياء الآية العظيمة خير ما عظمت رب العرش العظيم بمقاييس ذرية. نذكر سيدنا سليمان عليهما هو وأبوه والأنبياء أجمعين الصلاة والسلام. عندما أتت له ملكة سبأ ما أسلمتش إلا من خلال رؤيتها، أي الخدعة اللي من خلالها كشفت عن ساقيها. ليه؟ لأنه فكرته مياه. فعندما يأتينا مقياس الذرة للحكم آتيناه حكما وعلما. حكم بدأ به حكم بالعدل، بعد ذلك كسبب أتاه علم هذا السبب، لأنه سيحكم بالحق، وعندما يحكم بالحق سيأتيه هذا الحكم سبب المؤدي للا نهاية أسباب. ولكن أين أنت من هذا السبب يا عم هلال يا متبلد ومتحجر في 9.9 لأن الحسنة كما ذكرت جابوها لنا الأنبياء الحسنة ب10. وعندما تقول لرب العرش العظيم، تقول لرب العرش العظيم شكرا يا الله، هنا أنا خدت القناعة كنز ورجعت العشرة كل واحد في ذاته من هذه ال10 ب100، يبقى أدى 10 الخلق الأول، 100 الشباب، 1000 الشيخوخة، حتى تعي أن هذه الحسنات مقياس. علشان أقول لك في 10 حسنات تضحك، ده أنا هوريك الحسنة وحادثة هذه الحسنة لأنها هي أم العشار وليست ب10. أزواج الثلاثة 3 عشر عشار،
امسك من كل مقياس بداية اللانهاية. ده شيء لابد أن تعيه مظبوط حتى لا تضل بعد هذا المقياس أبدا. هذه الحسنة في ذاتها 10. يبقى هنا عندما نرد 10 لرب العرش العظيم بقت بما 10 في 10 ب100. انت هنا مش أكرم من ربنا. كل 10 هيطلع من باطنها زي رقم أهل الكهف اللي طلع من باطنه 9. ولكن هوريك أنا كيفية الربا اللي انت ما تعلمش عنه حاجة هنا مع الله. وله في الأرض تجارة. نذكر في الكتاب النبوي الصحابي اللي كان يتمم القافلة ويحرم على نفسه التمرة لأنه مسك مقلاد كيفية تكوين التجارة المربحة، وعندما تكتمل وتختم بالشكل الكوثر يقوم وهبها ويحرم على نفسه البلح. مقياس واحد من الأسودين ينقص الماء، لأنها صاحب الجنتين اللي ولدت فيه حالته إيه اللي حصل؟ لا داعي تكرار الحمار الجبار البني آدم. الأخطاء اللي هي نحذر الآية لأنها تحق فينا لأنها متجددة. كما نحن الشمس والقمر دائبين كما ذكرت مصطلح الدواب اللي هو نواة الدابة تعني الترتق. فإحنا من هذه المواد وبنترتق ويجي من نسلنا كانوا 2 بقى 9 مليار وآتي وراح قدنا قد إيه؟ مع مراعاة وضع الديمومة من بداية الكوثر بداية اللانهاية ختم النهاية نهاية للأنبياء والمرسلين المجسم لهم الوحي وبداية اللا وحي بعد ذلك المؤدية إلى اللانهاية. هل من مجتهد في حرف واحد؟ فعندما نرى مقياس الحسنة لأن استفزتني ما ضحكت وانت راجل حلو وتوسمت فيك العلم لأنك المفروض تكون خبرة، راجل صحفي، راجل جاي تغطي عن خبر، راجل جاي لابد أن تعي ماذا تفعل حتى تنجب من الحوار حمار يفهم. احنا قلنا ايه؟ لان علم الذره له علماءه. طلع لي علم المساكين اللي زي الحمير اللي بتحمل اصفار لا تعي عنها شيء. طلع لي نتحاور نطلع بنحو أمية الناس دي، نخلي أقل واحد ما بيعرفش يقرأ ولا يكتب عنده علم الفلك، والفلك ده أضعف الإيمان.